كان؟ شنو هو هذا ما كان؟ دابا من الصباح وانا كنخبط لك وكنعاود لك شحال ضربنا ديال الطريق من حدا داركم، وانا كنعاود لك في الاخر خسرتي عليا هذا ما كان. والله ضربتني الجزيرة انا انا اصلا ما قبلتش الدور بيا. شنو هو؟ شنو بغيتي ندير؟ نشدو طاكسيات من الزنقة للزنقه؟ طاكسيات لا والو. شنو هو هذا ما كان؟ شنو هو هذا ما كان؟ انا عاود قلتها لك. ما عارف فوت القاعدة بزاف. يلا دابا اشنو دابا كيف نكملوا هذا؟ دابا شوفي غنطلعوا للدار ما حد ما كاين حتى واحد، غنبدل حوايجي وغنمشيو نحضروا لواحد السواري. واش من غنطلعش معاك للدار السيمو؟ طلع انت بدل وهبط، انا غنتسناك تهبط. فيها باس، غنطلع انا وياك غنريحوا شوية غنبدل حوايجي وغنمشيو. حتى هذه ما فيها والو، انا غادي نتسناك تتبدل حوايجك وتهبط برا. عادي غنريحوا. انت واش ما تيقاش فيا؟ ماشي ما تيقاش فيك، ولكن انا اصلا عمرني ما طلعت لشي دار. خليني من شي دار ولا ماشي دار، غطلع معايا انا غنطلعوا نريحوا ما كاين حتى واحد، غنبدل حوايجي وغنمشي. واخا انا اش من غنطلعش معاك للدار؟ شوف خلينا من يلا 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 نطلعوا. الدريه دابا تهبطات دخلتنا هاديك غنديري معاها. فين كنتي؟ علاش ما كتجاوبيش في التليفون؟ راحت كنقرب ال décharge ماما. شتي هذيك القضية ديال ال décharge اليوم طلع لي التليفون بلا ما دوزي عليا انايا. انا كنت مع الدريات داكشي علاش تعطلت. شكون هما الدريات اللي كنتي معاهم؟ مع الدريات صحاباتي. سمعي نقول لك واحد جوج كلمات، يا غادا تبركي وتصنتي لعظامك وتبركي معايا تاكلي طرف ديال الخبز وتا خير ما خصك معايا، باغا زناقي وباغا دي عرف زناقي غنصيفطك ليهم تتقنعي منهم. ما بقيت صافي، ما بقيتش غادا نخرج وما بقيتش غادا نتعطل ماما، وغتبقاي ديما تلقايني حداك صافي. ديما تلقاك حدايا؟ ديما تبقاي. دابا حيت خرجتي واش وليتي انا نلقاك خارجه؟ هاد الكلمة شحال من مرة قلتيها؟ ما غنخرجش ماما، ما غاديش نخرج صافي. شحال من مرة عاودتيها؟ شحال من مرة قلتيها ما غنخرجش؟ ها؟ مالك كتبكى وتبقى بيدك وبرجلك اش كاين؟ مالي والو، غير عيت. ها؟ غير عيت ما بقاش كنبغي الدريات بزاف. شي الدوران في الزناقه اش كيدير؟ كتجي مهدوده، ها كتجي والله اعلم ما بالي شنو، ياك ما كاين شي زبله، ياك ما كاين شي مشكل، ياك ما كاين ما نقضيو. ما عنده والو، ما كاين والو ماما. شكون اللي ما عنده والو؟ بعد زعما شوفي فيا. هانا مالك؟ والو، نقدر نوض نمشي نرتاح شوية. ترتاحي؟ عييت. كان راسي طاوت حفظ زناقه تهزي برهوشه الاخرى اللي عنده دريه عنده بوطه ولا قنبوله. شحال الساعة؟ ساعة وانا نتسنى فيه، غيكون ما عرفت علاش جاي، يكون وصل عندي. السفارة علينا راسنا مالك؟ كيفاش فارع عليك راسي؟ شنو مسالي؟ سلامتك جاوبتي، شحال سيمانه وانا كنصوني عليك. علاش غنجاوب؟ واش تليفونك ما كتشوفوش ولا كديرها بالعاني؟ ما كنشوفوش، خليه في الدار. مالك شنو كاين؟ كتجاوب اللي بغيتي. نجاوب اللي بغيتي. شنو؟ كيفاش شنو؟ انت علاش غنبقى وياك بحال هكا يا سيمو؟ تا علاش؟ الناس دويت معاك، انا ما باغي لا زواج لا والو. ما بغيتي لا زواج لا والو، علاش خليتيني معلقه في التري؟ انت اللي بغيتي هادشي، اش غندير لك انايا؟ من حقك دابا تقول لي انا اللي بغيتي صافي، حيت داكشي اللي بغيتي راك خديتيه. لا الهضرة اللي كنسمعها ديما هي تعاود فيها. زيدي كملي، هي شنو اخر؟ انت اللي بغيتي بخاطرك. كيفاش بغيتي انا بخاطرك؟ بخاطرك عرفتي اللي كنبغيك داكشي علاش درتي فيا ما بغيتي. كاين كلمة كيستعملوها باش يخديو، سيري من الهضرة ديال والو. يقولوا كلمة كيستعملوها، انت سيري من داكشي ديال والو. كاين شي حب في المغرب عطاقه عليا غير عندك نتايا. oui الحب راه غيوكلك طرف تاع الخبز، انت سيري من الهضرة ديال والو. دابا جينا من الاخر، قول لي شنو غدير. غنجيك من الاول، فوق ما تصبري بلاتي، ما بغيتيش تصبري دبري راسك. انا صبرت 5 سنين، شنو نزيد 5 سنين اخرى نشرف حدا ماما؟ نهز راسي انا بعدا هزيتو. هزيتي راسك وفي الدور ما هزيتيش راسك. ندور كيف ما بغيت، كتعطيني شي ريال، كتعطيني شي حاجة، سوقك فيا. عاود الناس ما سوقيش فيك، ايوا صافي اللي بغيتي، غير اجي بعدا وهضر غير مع ماما، غير باش تعرفك بعدا كي علاش تعرفني هاد امك ولاش غندوي معاها انايا؟ اش بيني وبين امك ندوي معاها؟ راه مابقاش عندي الوجه فين نشوف فيها ولا نقول ليها شي حاجة. شوفي فيها ما تشوفيش فيها، دبري راسك. انا مالي علاش كتقولي هاد الهضرة هادي؟ انا كنعرفك انت ما كنعرف لا امك لا حتى واحد. من حقك تقول لي هاد الهضرة. دابا شنو سيتي الهضرة عندي ما يدار انايا، شنو باغي؟ ما بغيت والو. ايوا صافي، علاش كتبقاي تصوني ليا كل مرة كتصوني كل مرة كتصوني؟ فاش غنكون سالي انا غنصوني. ماشي مشكل، فاش كنت سالي نصوني ليك، مابقيتش نصوني، مابقيتش نبرزطك واقيلا ياك؟ تعطلتي واقيلا. لا انت اللي تعطلتي. سيري عندي ما يدير انا هنا، عندي غرض مع واحد هنا، صافي سيري بحالك. ماشي مشكل، يلا تحرك. يا على بشر كي داير، هاي قطعت حتى الله يدير الخير. شوفي. ولد الحرام، شنو ولد الحرام اللي ثقت فيه؟ ويلي اش غادي نقول ماما دابا؟ واش غنقول؟ ولا قال لي كنبغيك وطلعت معاه للدار وفي الاخر دار لي الشرف ديالو، قلت ليه اجي تزوج بيا وكيقول لي لا سيري قلبي على راسك. اش غادي نقول؟ اش غادي ندير؟ الله يا ربي الله، انا راه تلفت. يا ربي تفرجها من عندك يا ربي، وانا درت ثقتي في هاد ولد الحرام هذا وخرج عليا يا ربي. ويلي ويلي واش درت في حياتي يا ويلي. كوثر امي ما كيداوي بوحدك؟ لا انا ما داويش راسي. شنو كاين؟ ما كاين والو. انا امك هنايا. لا لا ما صاحبتي مسكينه ماتت اليوم. وماك ما قلتيش لي نمشي نعزي انا وياك؟ ما كتعرفيهاش، ما كتسكنش ما هنا. نعرفهاش. كتعرفيها تمشي معاك انا. ما كتسكنش امي، انا راه عطات ليا، قالت لي في التليفون، دوات معايا في التليفون. وما كيمعصبه شنو كاين؟ ما معصبة ما والو والو والو. بقات فيا مع صاحبتي، غتبقى مسكينه بوحدها يتيمة. وبقات فيك تعدي عليها؟ اش ما كتبكيش في خاطرك؟ سيره كتعدي وتولولي. هو راه بقات فيا، بقات فيا. بقات فيك ولا عندك شي مشكل؟ ما عندي والو امي، ما عندي والو. انا راه امك انا، الا كان عندك شي مشكل قولي ليا. حتى حاجة ما عندي. بقات فيا موت صاحبتي مسكينه، وصاحبتي معايا اللي عندها، وبقات عندها بوحدها وماشي دابا بقات سمعتي بحال كتقولي ولد الحرام ولد الحرام. لا كتقولي ولد الحرام، شكون هو اللي ولد الحرام؟ حتى واحد. راه سمعتي وقيلا بالغلط. اش من ولد الحرام؟ كاين والو. ما كاين والو امي. وجهك كيقول لي كاين شي حاجة. ما كاين والو. مخبيه عليا. ما مخبيه والو، ما كاين والو. راه انت بعض المرات ما كتسمعيش مزيان. شوفي هاد الايامات راه انت بنتي بتكرشي، راه ما بقيتش فهمت فيك والو. على مالي؟ فين هي الكوثر اللي كتضحك وعا ناشطة ولا عا الشك ديما طالع لك الدم وديما داوي بوحدك وديما نلقاك تبكي وديما وصافي ما نبقاش ديما نضحك انايا، هو كل ساعة وساعتها. ياك اختي دابا هاد الساعة هادي ما فيهاش الضحك. ما فيهاش الضحك. نوضي اختي، نوضي للكوزينه، نوضي. خلينا ماما فيا نمشي للكوزينه حتى شي حاجة، باغا نبقى جالسة في بلاصتي. ونوضي تشقاي، ما باقي بلا غسيل وكلشي باقي بلا غسيل. هادي هي عندها علاقة بام صاحبتك، امك صاحبتك وقيلا غتحزني عليها ولا غتشدي عليها حق الله. انت اش غديري؟ ها؟ صافي انا غنوض. ويلي هادي مالها؟ كاينه شي حاجة وخصنا نعرفها. الدريه ولات مرعوده طيح وتشقلب وتشقلب، فهمت والو. ام صاحبتها دير على هاد الحالة ولا صح. شوف انت النهار الاول جيتي للطوموبيل عطينا لك، قلتي لي خاصني 1.5 مليون، قلنا ماشي مشكل، ولكن باش تبقى تجرجر فينا بحال ما هكا راه ماشي رجوله هادي اصاحبي. والله يهديك، وشحال كنت نصبر عليك، ونهار الاول قلتي شهر ونجيب لك فلوسك شوية شهرين، دابا راه ولينا 6 شهور اصاحبي. شوف الله يرحم لك الوالدين، ما عندي ما نزيد نصبر عليك. انا السمسار اللي لاقاني معاك انا غنمشي لعندو، قال لك الضامن بشكارتو، انا راه ما غنعقلش عليك. كيفاش ما نمشيش عند السمسار؟ شوف الله يرحم لك الوالدين، جيب لي رزقي بلا ما نتحك انا وياك. راه ماشي داير معاك المزيان في الطوموبيل وتزيد ترضخني حتى في الفلوس. حنا اخويا غادي نشوفو 15 يوم. اسيدي انا نعطيك 20 يوم، انت قلتي غير 15 يوم، انا نعطيك 20 يوم وجيب لي رزقي يا سيدي. صافي يلا كون راجل اصاحبي، كون راجل. راه باقي نتعاملوا في طوموبيلات اخرين اصاحبي، راه ماشي تعامل هذا، راه ما يخلينيش مرة اخرى نتصارف معاك كاع. يلا سير اخو الله يرحم لك الوالدين، بلا ما تخليني نوري انا وياك شي حاجة مشيتي لي، حيت هاد المرة ما غنعيطش لك في التليفون، هاد المرة راه غنجي نقصدك. حيد خليت لك الراحة والمرض، طيب يديك وتباع برجليك. سير تشقاي انتي ما كديري السوسه وتبداي المسيح وبقيت تخملي في الركاني، كنعرف شي واحد جاي عندك. هاد المرة جاي شي حد عزيز وتاتي غادا تكوني لاله فرحانة. ايوا فرحيني من دابا. بارك عليا من الحزن، فرحيني قولي لي شنو عندك. كتعرفي صاحبتي نعيمه؟ نعيمه صاحبتي نعيمه ما بقيتيش عرفتيها؟ عرفتها. ايوا لاله السيدة اليوم عاد شدتني في الزنقة، قالت لي بغيت نهضر معاك، قلت لها مرحبا. نعيمه اللي ولا سميتو ايوب. الحمد لله عرفتو. قالت لك لاله بغات تهضر معايا، ملي قلت لها مرحبا قالت لك لاله باغا عاجباها تي كتشوفك ثقيلة ودرويشه وبغاتك لولدها. بغاتك لولدها. انا ماك تفاجأتي؟ لا، ما شكون اللي قال لك انا اصلا باغا نتزوج؟ انا ما باغاش نتزوج دابا، باقا صغيرة. هي بالسلامة، شنو باغا تبقاي بحال هكا؟ لا، انا ما باغاش نتزوج اصلا دابا، لا. انت دابا ما سولتي على عريس، ما قلتي فاش خدام، ما قلتي واش هادي السيدة لاله بخير وبخميرو بدارو. مي انا ما بغيتش ولا خدام ولا ما خدامش، كيقرا ولا ما كيقراش، انا ما باغاش نتزوج وما كنفكرش في الجواز اصلا. اييه لاله، كاين شي واحد في حياتك؟ ما كاين حتى شي واحد في حياتي وما كنفكرش، ما باغاش نتزوج، انا ما باغاش نتزوج. علاش ما باغاش تتزوج؟ ما بغيتش نتزوج، لا. شنو السبب؟ عطيني شي سبب. حتى سبب ما كاينش، باقي الحال ما كيبغي تجري عليا. شوفي الدري وتعرفي عليه، قال لك لاله هو باغي يتلاقى معاك ويهضر معاك ويشوف راسك باش عامر، وهذيك الساعة عجبك ما عجبكش، عجبك مرحبا تقدمي، ما عجبكش قول لي اخ نقولوا لي هاد ناعمة صاحبتك اصلا ما بنت لها غير انا في الدرب كامل. وما انا فين المشكل؟ سعدك ورزقك. ما بغيتوش، ما بغيتوش. كوثر انا ما بغاش نورك عليك، بغيت نعرف شنو السبب، ما عطيتني حتى شي سبب. قلنا لك لا عندك شي واحد في حياتك جيبيه، الا كنلقاو لك شي واحد مرحبا. ملي راسك خاوي وكتقولي لي لا ما عرفتش علاش. دابا امي كنا غير انا وياك في الدار ياك، جوج كلمات غنقولهم لك، الدري غتعرفي عليه وغتشوفي اش تحت راسو، عجبك بسم الله قولي بسم الله، توكلي على الله، قولي ان شاء الله. ما باغاش نتزوج، ما باغاش نتزوج، ما باغاش نتزوج. غادا تتزوجي ان شاء الله، غادا تتزوجي. امي انا ما غاداش نتزوج وما كنفكرش في الزواج. سمعي نقول لك، دي مالها رفضت منا ماما، رافضه كلشي. ويلي oui الله يحفظك. وفين شاده؟ صافي بلاتي بلاتي انا نعاود صوني لك. صافي راه دوينا معاك. مالا ما قدراش تقطع. فين؟ هانيه بصح الطوموبيل بعدا. الله يعطيك طوموبيل. فلوس الطوموبيل عندك؟ انتي مالك؟ مشيتيش ما نهضر معاك انت مالك. هبط بعدا كاين نهضر. دوي معايا الزربان شابعني شي حاجة. انا زربان وبغيت نقول لك شي حاجة. انا دوي انا كنسمعك. شنو انت جالس ونبقى انا وياك ونهضر معاك اشياء لا دابا شنو بغيتي؟ دوي انا كنسمعك. شحال الخاطر؟ شحال الخاطر؟ دوي اش كاين؟ جانا واحد ولد الناس لدارنا بغا يخطبك. الله يكمل كلشي بخير يفرح لك. وكنت نعرف نزغرت لك. الله يكمل بالخير. نجي نحضر العرس نشطح لك في عرسك. شنو المطلوب مني انا؟ شنو المطلوب مني؟ ما فهمتش انا اتجاهك ولد الناس. انا شنو المطلوب مني؟ ساهله دابا عندك انت يجينا واحد ولد الناس نقول ليه مرحبا ياك. وشنو تقولي لي؟ لا انت ما عارف شنو غنقول ليه. اش من وجه غادي نقابل هاد السيد انا؟ علاش مالك؟ كيفاش علاش مالك؟ انا ما عارفتش انت مالك. والله ما ديري ستي. شنو غندير؟ واش كتضحك عليا ولا شنو هو؟ شنو هو الحل في نظرك انت؟ دابا انا غنقول لك الحل شنو هو. بحال انت ما عارفاش. عارف كيبان ليا ملي كتقول لي سيري عطا الله الحلول، يعني الحل عارفو انت واقيلا وانا ما عارفه والو. ساليتي الهضرة ديالك؟ لا مازال ما ساليتهاش. شنو بغيتي ندير لك انا؟ انت غتزوجي، انا شنو بغيتي ندير لك؟ واش غادي نجيو نتزوج؟ وشنو؟ صافي غير دقه السيد دقه. قولي لهم حقه ما حقه، ما كاين ما نخبي عليكم. كنت مع واحد وانا اللي قلت ليه قضي الغرض. السلام عليكم. انا اللي كاينه دابا. السيد غيسمع مني هاد الهضرة كاملة غيقول لي انا ناخذك مرحبا. واش درتيها بصحة؟ شديتك صحة ياك بخاطرك، ياك انت اللي باغا. شنو؟ انا اللي باغا. ايوا صافي درت راسك واحد بحال على راسك. وحسب ليا النهار الاول غتكون بحالك ما نشوفكش الشوفه ما نشوفهاش لك. جابك عندي النهار الاول. عندك خواتاتك في الدار؟ لا ما عنديش. لا راه عندك. لا ما عنديش. غادي بالك راه كيما درتي لي انا غادي راه غيجي شي وحده غيدير لهم تما بحال هكا. ان شاء الله. واخا صاحبي خواتاتي بحالك يا على باشا. امك انا اش بغيتي؟ كيفاش اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ جيت نهضر معاك تقولي شنو بغيتي؟ ما عديت الهضرة قادينا وسالينا. لا صافي دابا غنبداو ما غنقاديو ما غنساليو. هضرتك اخاوي زايدة ناقصه. لا ما خاوياش، ريحه البوطه بعدا عندك اصلا هنا. هذاك الشيء اللي شميت ها انت حليتيها. شوفي صافي انا قابله بولد صاحبتك نعيمه. اخيرا درتي عقلك. وشنو اللي بدلك سبحان الله العظيم؟ صافي اصلا الدري ما فيه ما يتعيب، خدام ولد دارهم. ابنيتي راه النهار الاول ملي جيت قلت لك راه ما طفرش لك على الغدر، راه ما يتعيبش بنيتي. الدري كيبيع وشرا في الطوموبيلات، الحديدة مخيرة يركبك عليها بدارو بفلوسو بخدمتو. اش خاصو؟ ها اش خاصو؟ ما خاصو راه مخيرة يجيبها. السيدة ملي قصدنا قصدت الدار الكبيرة وعجبتيها وناوي المعقول، ولا نتوما كتبغيو اللي يتفلى عليكم. صافي دابا ما تبقايش ما تكثري عليا في هاد الهضرة وتبقاي طولي عليا بحال هكا. صافي دابا انا نتلاقى بيهم صافي. وتلاقي مع الدري، هانتي تلاقي مع الدري. صافي علاش غنتلاقى معاه؟ جاب الله انا ما تسرعتش، ما قلت ليها والو، جمعت وطويت، قلتي لي ما بغيتوش، ما بقيتش كاع جاوبتها في التليفون. دابا اجي نقول لك علاش غنتلاقى بيه ولا غيتلاقى بيا؟ ياك انت كتعرفيه وكتعرفي امو وعارفه ولد الناس، صافي بلا ما نشوفو ولا يشوفني، خليهم تيجيو للدار نيشان. يا راسي هذا كلام صافي. صافي عندك تدوري في هضرتك. لا ما غندور كاع في هضرتي. كوثر امي ما غندورش في هضرتي، صافي هضري مع خالتي نعيمه. ولكن كتباني لي ديك انا بغا غير طالع لك الدم، راه ما بنتيش ليا حقه. فرحانة انا فرحانة بحال بغا ديري لي خاطري وتجيبيني حتى الاخر وتخلطي لي كلشي في يدي ونتحاشم انا مع الناس. ما غنتحاشمو كاع مع الناس وجهه الله. صافي دابا تعيطي على السيدة وغديري معاها النهار صافي، وخلي هادشي للدار، وديك الساعة غتفاهمي انت وياها وانت انا غنتفاهم انا وايوب. والصلاة على النبي. فرحانة فرحانة خاطرك. هانتي شوف الضحكة فين ولات واصله ليا. لا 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 شوفي كتبان ليا ماشي الضحكة هذيك. كوثر تغيرتي بزاف، ما تبقاش تتحكي عليا بزاف. دابا ما قلت لك والو، انا طلعت لك بنيتي باغا نشوف انا وليداتك وباغا كثر نفرح بك وباغا. لا الام شنو كتبغي؟ ولا هذا هو الشباب وهذا وقت الزواج. على تيبيني وبينك بنيتي باقا صغيرة وراك غادا كتكبري. ها واش بنيتي دابا عمر شي واحد جا خطبك؟ يلاه قولي لي. اول واحد قال لك انا ناوي معقول باغا نتزوج بك، قلتي لي لا رفضتي ودخلتيني الشك انا في حياتي وفي راسي. والله الا بنيتي دخلتيني الشك. شوف ما دخلت لا شك لا والو. صافي دابا انا غادي نرد على امو. ردي على امو صافي، غير قول لهم يجيو لهم قبل من الغدا. صافي بنيتي غادي نبرعك. صافي نمشي دابا انا. لا ماشي غتمشي وضحكي. صافي سير مزيان. انا عارفه ما طرفتش ليا، دابا انت مربيه وعارفه اش مربيه. المهم ياك بعدا عجباتك الدار؟ عجباتني الدار تبارك الله وصنع عن بالك. ايوا مرحبا بك. ربي يخليك. شوفي ما تحشمي ما والو، راه بنتي ليا باقا ما ولفتيش. ما تكعرف يلا البدايات. لا كاين لا بداية لا والو، دابا الدار دارك، لا ما ديري هذيك الحشمة وديك، خدي راحتك واي حاجة بغيتيها انا راه موجود. الساعة والله ما محتاجه شي حاجة، الحمد لله كاع اللي بغيتها راه هي كاينه عندي في الدار. المهم انا راه ما بقاش جالس حداك صافي، السيمانة ديال المشماش راه سالاش، خصني نوض نقلب على راسي ونافيكي على راسي. راه حاط واحد جوج طوموبيلات في واحد ال parking ولا ما عرفت ثلاثة، خصني نمشي نشوف حريرتهم تا هما ونريقلهم باش نبيعهم. سير الله يسهل عليك، خدمتك هي الاولى. المهم انا نوض نبدل عليا الحوايج هادو ونخرج. يلا باقي الحال غتخرج من دابا؟ لا انا راه كنوض بكري كنمشي نقلب على راسي. انا راه ماشي من داك الرجالة ديال الصباح ناعس 12 ديال النهار عاد ينوض يبدا يقلب ويقول حقا ما كايناش الخدمة. خاصني نمشي نجبد ميمي، نمشي نجبد الدرهم. ايوا نوض سير بدل حوايجك ونوض سير ضرب شي مرة على راسك. على انت الا كانت شي وليد ولا شي بنيه باش ما نكون بيه وباش ما نكون بك تنتي. هاد الساعة الحمد لله ما خاصك حتى شي حاجة. نوض سير دابا بدل حوايجك وسير ضرب لك تماره على راسك، وفاش غادا تجي تلقى داك الماكلة تكون موجودة، حمامك سخون. المهم الا خصاتك شي حاجة راه كاين الواتساب، اي حاجة خصاتك خسري عليا message. دابا ما عنده حتى شي حاجة ما غتخصنا، راه كلشي موجود، الخير كله راك حاطو ليا. ونتمناو خير ان شاء الله. يلا خليت لك الراحة، نوض نبدل هاد ال pull هذا ونخرج. الصراحة الله يلك لما ولا انت زوين. يلا كون ما وافقتش عليك ولا راه باقا ندور مع داك الجلاخ. السلام عليكم خويا، بخير الله يبارك فيك. عندها واحد الطوموبيل كتبعد عليا واقع صافي. الا كنت قريب جي عاد نشوف الطوموبيل الله يحفظك. يلاه تنجي عطيني المعلومات، انا كنتسناك. السلام عليكم. كي خويا؟ بخير خويا، بخير هاني هاني، امورك مزيانه؟ الله يحفظك خويا. الله يحفظك خويا. شحال بخاطرك خويا؟ واش نقول لك اخويا، راه عندي هادي وعندي هاديك راهي لهيه وعندي ديك الداسيه. اللي خصاتك فيهم اخويا نتقدم معاك، عجباتك هادي راه نتفاهم معاك. ماشي مشكل، ما نكذبش عليك، نجيب نيشان. حتى انا راه سمسار تاع الطوموبيلات، كنبيع وكنشري في الطوموبيلات. الا كان ناخذ من عندك كاملين ما كاينش مشكل. شوف اخويا، حتى انا ما غتسالني من هنا لقدام، اي شاري يجي ليا الكاميله ديالك راه توصلك، هادشي اللي غتسالني. كتبيع في الطوموبيلات؟ انا الطوموبيلات ديالي، ولكن ملي كيخدموا معايا الدراري بحالك اللي كيجيب شي شاري كياخذ الامانة ديالو. مرحبا. وداك الشيء اللي في السوق راه معروف، راه باين، هذاك الشيء اللي كيديروه كاع الحريفيه راه غنديروه معاك انا. مرحبا. الله يعاونك. المهم الطوموبيله اخويا هادي راه 2002. ها هي اخويا الحالة ديالها، راك كتشوف الطوموبيل راه باينة، ماشي لا والو، ما كاينش اخويا الطوموبيل ناضي مزيان كلشي. شوف شنو الموديل؟ شوف انت راه حريفي، موديل 2002، انت راه حريفي، ماشي حنا دراري صغار ولا النمرة عندك، وان شاء الله تكون صداقه بيناتنا. مرحبا. ملي انت كتخربق وكتبيع وتشري في الحديد راه غنتفاهم انا وياك وغنتصاحب انا وياك. راه كل نهار كتدخل حديده تخرج حديده، اي حاجة خصها تصوني عليه. عندي محل ديال ال pièces، خاصك ال pièces كلشي كاين. مزيان نخدموا مع بعضياتنا. الله ودي. مرحبا. النميره عندك، عندك السمية. صافي السمية، السمية ايوب. ايوب. انت راه ملي صونيتي عليا السمية اخويا اللي عندك؟ سيمو. صافي هاي قيدتها. مرحبا. بقاو على تواصل، شوفوا الطوموبيل ونشوف ديك الكليو حتى هي راه بان ليا فيها. شوف عندك الكليو الداسيه وهاد الكيا. هادي الاخر ديالها شحال غتبقى؟ واش نقول لك غتبقى ب5. ولا جيتي الشاري خليني مني ليه والكاميله ديالك حتى راه كاينه. صافي مشات. وما تخبرش غنشربوا شي قهوة. انا غنخدم على الطوموبيل وغنخدم على ديك الكليو. اييه. وغنديروا قهوة ضروري ويكون خير ان شاء الله. شوف مرحبا بك، انا الا خدمتي معايا وجيتي لي الشاري وما يخص ما يكون خاطرك. هذيك اللي والله الا دخلتي ليا لخاطري غنمشيو نديرو قهوة دابا ياك ونريحو شوية. حتى انا لقيتيني مسالي ودخلتي ليا لخاطري، دابا نديرو قهوة وتكون الدوام ان شاء الله. مرحبا. يلا خويا مرحبا. اهلا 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 اهلا. دايرة معاك ملي جيتي عندي. والله مزيان جيتي عندي دابا. ايوب يلا خرج للخدمة، بقيت جالسة غير بوحدي، التليفون تا هو طلع ليا في راسي. انا جيت نونسك. غادي تدخلي. مرحبا. انا جلسي. مرحبا والف مرحبا. الله يجازيك الزواج. مزيان جيتي عندي والله تونسيني واحد شوية. نهار فيك ايوب. الحمد لله. حتى شي حاجة ما خاصاني معاه. شتي يا بنيتي راه امورك كانت حالقه، راه كلشي موفر عليه. طياب بطيابو، الفطور بفطورو، الغدا بغداه. تا بيني حماتي لك. وتا هادشي اللي دايرة ليا ماما. ها؟ تا هادشي اللي دايرة ليا. وشوية البنت ملي كتكون في دارها راه ماشي بحال اللي كتكون عند راجلها. انا عارف داك الجوج ديال الدار ماشي هو ديال الراجل، خاصك تنوضي وطيبي الفطور وطيبي الغدا وديري كتخرج وديري العشاء. واش بغيتي؟ راه هذا هو الزواج. واش غادا ندير؟ نهار اللي فيك. نهار اللي فيا. هي الصراحة هذاك المهل اللي فيها يستاهل اي حاجة. ايوا شتي النهار الاول شنو درتي ليا؟ ما شحفتينيش بنيتي. ودابا شنو كترحمي لينا الوالدين؟ فرحانة كما رجعتي على كلامي. رجعت لكلامك. شتي بنيتي اللي ياخذ راي الوالدين. اما كون بقيت متبعة واحد صاحبتي يا ماما كون بقيت بلا زواج. ايوا سير البنات راه كيخرجوا على صحابات اش فيهم؟ صاحبتك راه ما غارتش منك ما تفيدكش. صحابتي ما ماشي ما فيهم منفعه. عندهم المراة ما جات عندك؟ لا جات عندي. شوفي نقول لك واحد الكلمة، هي راك تبغي اللي تهلا فيها، كسبي العدوزه تهلاي فيها وعطيها نهارها. ملي تجي عندك ولا زبات لك بحنتها بحمامها بحلوتها صيفط على خاطر الله. هي اصلا ما خلاتنيش باش نصيفط معاها شي حاجة، راه هي مسكينه جات وجابت هادشي معاها كامل. ايوا انا بناتي هادشي بحال هكا كنسمع الجيران ما شفت هاد الاقامات الصوت يتسمع من راه الصوت كتسمع على الصوت. معليش بنيتي ما تصلش داك الجيران ما تصلش الصحابات. اصلا ما كنخرج ما والو. شتي نعيمه صاحبتي راه حدوديه وتا ولادها ما يبغيوش خطيبه يطيب. انا ما كنخرج ما حتى شي حاجة. شرا ليا التليفون، داير ليا الويفي، جات التلفازه اصلا حتى هي فيها كلشي مرتبها ليا. صافي فين ما كنلقى نشد التليفون ندير التلفازه. علاش دوك الصحابات قاطعين معاهم دوك اللي كنتي بغيتي؟ انا بدلت النمرة كاملة. اش بغيتو؟ اصلا هما اللي خرجوا لي على حياتي كون بقيت مقابلاهم. شوفي بنيتي كوني قد المسؤولية، شوفي قلبي لك على بنيه ولا وليد. نقلبها في الولاد دابا نشوف شفت الولاد. لا سمعي نهار شوفي سلم عليه زرب عليه. ها سمعي الولاد راه كيونسوا ملي يدخلوا القطوه غواغ هنا في الدار يلقى بنيه ولا وليد بحال يلقى وجهه في وجهك بحال الزوافري بحال كريم بحالك بحالو. حتى هو قال لي غير قبيلة. ها شتي اش غادي نشوف؟ مزيانه بنيتي، الله يرضي عليك. شوفي شوف بنتي، ماما، انا عجيت نطلع لك، ما حدو ما كاينش، خليني نمشي. لا، ما غاتمشيش. لا. لا لا لا، عافاك ماما، بقاي مونسه معايا. فين غادي تمشي وتخليني بوحدي؟ انت اصلا جالسة بوحدك وانا بوحدي، صافي تبقاي موانسه معايا. علاش حط الصينية؟ نحط لك الصينية ونحط لك فوق من الصينيه. لا اقول لي انت غاتي، هاي اللي بغيتي، ونوجد لك الطابله بكل شيء. لا. الله، سير. اشنو بغيتي؟ اش غادي ديري؟ انا ما نعمرش لك اتاي يسلق لك قلبك، ندير لك احسن عواصر. سير اختي، شو واش كيبدل يجيبوا التصاريف ديالهم، يجيو يتحكوا عند الرجالة. اهلا سيبتي العزيزه. نسيبي هذا. كي دايرة؟ كان وليدي. بخير. لاباس وليدي، الله يرضي نهار عليك. كبير هذا. الله يفرجك بالرضا. نهار كبير هذا خالتي. لاباس. والله الا بخير. ديك الساعة علميني، جيب في يديا الحلوة la crème، وجيب في يديا الشوكولا. ما ناكلهاش حبيبي، ما ناكلش، عندي السكر. واللي بغيتي خالتي جيبها لك. شوف. خيرك سابق. عامل لي مهلي ليا في بنتي، حتى ولدي ولد كرشي. على الله. الله يرضي عليك وليدي. اخالتي ما توصينيش، انا عارف شنو هو كندير، وهذيك مرتي راه مع الله سبحانه وتعالى محسوبة عليا، راه بلا ما توصيني انت ولا يوصيني شي حد اخر. الله يرضي عليك وليدي، الله يسهل عليك. ونتمناو خير اخالتي. كي دايرة بعدا؟ بخير؟ الحمد لله وليدي. هانيه؟ الحمد لله، الحمد لله. صحتك مزيانه؟ بعدا كاينه مهليه فيك كوثر. انا وكوثر لحد الان مفاهمين وبخير، وداك الشيء اللي بغيت لقيتو فيها، ما نكذب عليك ما والو اخالتي. وراسي انا كنوصي عليك وليدي، قلت لها تهلاي في داك ولد الناس ملي هو ما قصرش من حقه، تاتي بنيتي ديري اللي اللازم وديري اللي عليك بنيتي، كاع داكشي اللي علمتك. لا لا، ما عندك ما توصيها، تغلط انا قابل، طيب انا قابل، ما تطيبش انا قابل، داكشي كيبقى بيني وبين مرتي. الله يكمل عليكم بالخير. يا ربي تبعد منا شر ان الخلق. شاء الله شي وليد ولا بنيه ان شاء الله تعمروا بخاطرك. من فمك الربي خالتي، والله الا هادشي فاش كنتسنى، والله ان شاء الله بخصوص لا تزاد عندي دري، والله خالتي تندبع عجل. عجل وليدي، حاولي بارك عليك، انت وليدي باقي الله بادي، سيكمل عليك الله وتوصل وهذيك السعادة اللي بغيتي. لا لا، تجي غير صوره كاملة وندير حفلة من راس ديال الدرب حتى الراس ديال الدرب، انا فرحان بها وبالوليد. نتمناو خير وليدي، على اللي دارها الله هي اللي كاينه. قولي يا خالتي، بغيت نسولك وما ديريش مني قلة الصواب. سول وليدي. خاصك الادوار، خاصك حتى شي حاجة. لا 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 لا، شوفي راه ما نسمحش لك غدا قدام الله. لا وليدي ما تقولش بحال هكا. لا قصدي نقول لك انا راه ولدك والحمد لله الخير موجود، واي حاجة خصاتك نعطيها لخالتي، ما كاينش غير ندير ورا بحالك بحال الوالدة. وليدي ما خليتيني فين نهضر، الله يسهل عليك ويكملك بعقلك. المهم انت مرضي ومهدي ما يخصك سخاء. نشوف كوثر واش وجدت لك شي حاجة ولا لا. لا ما بغيت والو وليدي صافي. والله تجلسي بالله، والله ما كانت موجده، تمشي نجيب لك اللوز والكركاع. اي قال نمشي. كوثر الحمد لله والشكر لله، ملي ولد بنتي عطاها الله هاد ولد الناس حسن بها ومهلي فيها، داكشي اللي تمنيت. كوثر فين ما تجي خالتي صوب لها بحال هاد الحليوه وبحال هاد الكيكه، راه كتعجبها. عابات لي عرقتها وبدات تشاوب. لا لا ما كنتاوب والو. عرفتي وليدي نقول لك انا كنفيق مع الفجر ما كنعاودش نرجع نعس. شوف وليدي الله يخلف عليكم، درتو مجهودكم وتهليتي فيا الله يرضي عليك. انا كنعاود نقول انا عارفاك مهلي في كوثر، ولكن وليدي زيد تهلا فيها الله يرضي عليك. بلا ما نوصيك. انت ما توصينيش، انا ما توصينيش على كوثر. شو كوثر راه مرتي، ولا ما جيتش نتهلا فيها انا شكون اللي غادي يتهلا فيها؟ عزيزه عليا وعندي هي. ماما هو ما نبغيش تكرهت. لا ما تبقاي توصي. عادي بحال انا كنجهدو اكثر من جهدك. صرخك ليل ونهار. ايوا واش ماما جدك تصوتك. الحمد لله كانت عندي عدمية وعطاني الله وليد. عرفتي دابا قلتيها، دابا هاد الهضرة انا هي اللي كتعجبني. واش غنقول لك وليدي ما كاين حتى شي فرق بينك وبينها. لا ماشي نمشي بقاي باتي. والله شوفي. لا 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 شوفي خالتي، والله كون درتي وبتي معانا هادشي مزيان. لا وليدي الله يرضي عليك، مرة اخرى نجيب دوايه ونجيب براسي ونجيو نبات معاكم. والدواء نشريه لك انا. لا لا بنيتي، لا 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 تقولي نبغي نبات معاك. انت جالسة غير بوحدك. كوثر ما تندمينيش على المجيان، جيت عندك من الصباح وانا عندك ضال النهار كله، ولكن بشرط اخالتي كلينا شربنا الله الحافظ الله. بشرط واحد، راه لا غفلتك في هاد اليومين ولا هاد السيمانة ولا زيتك بالطوموبيل غادي نقاولبك، نقول لك هزي معاك دواك، هزي معاك حوايجك وما تجيش باتي معايا. الدواء تجي ونشريه لي انا لراسي. واش بغيتي؟ هذا هو مشكلنا. صافي وليدي درتو الواجب، خلوني نمشي. والله الا غير زربانه، تي فين كتجي عندي زربانه. بوسي مامتك. تهلا يا بنيتي تهلا. خالتي الله يرحم والديك. تهلا. مرحبا بك. الله يساويكم الخير. والدار دارك في اي وقت. ولكن ما تغبريش عليا ماما، مرة جي عندي ان شاء الله. الصراحة والله ما كرهناكم جلست معانا، علاش جالسة بوحدها؟ اي ماما والله ما تخلي دارها وتجي، هي دابا كتجي عندنا غير ساعة ولا ساعتين صافي كتمشي في حالها. انا والله ما كرهتش تجلس معانا ديما، تجلس تونسك مشينا للخدمة تبقى ونساك. بارك عليك نوض انت ملي جيتي لقيتي ماما كاينه، نوض دوش لك ودوز ترتاح واحد شوية وطيب لك العشاء. ملي غدا الصباح دايرة مع واحد السمسار، يلاه تعرفت عليه، يلاه تعرفت على واحد السمسار الله يعمرها دار. يلا نوض. غيجيب لي شي client ياخذوا من عندي شي طوموبيل باش نوض بكري. الله ييسر لك الامور، دوش بعدا كاين علاش تدخل ترتاح لك شوية. ايوا شوف مرحبا بك. الله يحفظك الله يكبرك. يا ريني يا ريني ما نسيت صور ديال الدار في الطوموبيل. ما كاين حتى واحد في الدار؟ كاين مولا الدار. بصح خصها ساعة باش تحل. السلام. زيد ايوب زيد زيد مرحبا بك. زيد اخويا مرحبا. سلام. زيد اخويا سيمو مرحبا بك. الله يحفظك ترحب بك الجنة. الله يحفظك. الله المهم ما تحشم ما والو. الله يحفظك الله يكرمك. دار دارك. شوف عارف اللي كاين. والصراحة داك السيد اللي جيتي ليا بعث لي داك الدوكار، والله يا خويا الا كليت معاه الخبز. ايوا داكشي اللي بغيتي انا، بغيتك تاكل تربح معايا. حتى انا ما يكون خاطرك، غادي تتغدى معايا اليوم هنا ان شاء الله في الدار. مرحبا الله يوديك. وديك الساعة غادي نتهلا فيك. الله يحفظك. المهم انا جاي اخويا. سير على الله. هذا فين كيعرفو؟ هذا فين تلاقى معاه بعدا؟ ولا جابوا لي للدار؟ ياك ما يكون قال لي شي حاجة ولا كنعرف؟ لا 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 خصني نعرف. كوثر. ايوب بخير؟ الحمد لله. ما كاينش شي تلفتي ودرتي وداكشي؟ لا ما مالي والو، لكن مالك؟ وانتي اللي مالك؟ انا بخير tranquille. انتي اللي مالك؟ انت انا بخير. قولي كاين شي غدا راه معايا السيد الطيف. لا ما درتش الغدا. كيفاش ما درتيش الغدا؟ كاين الغدا، كاين الغدا موجود، الغدا موجود الغدا. كوثر ما وقع لك شي حاجة، ياك ما وقع لك شي مشكل؟ هادشي راه ما عجبنيش. مالكي؟ واش انا شي نهار جيت ضيف عندي للدار غادي تجي غدا تدخلي وتخرجي؟ لا حيت ما بغيتش تجي معاك الضياف للدار، داكشي علاش. حيت عمرك ما جبتي معاك شي واحد، اول مرة غنجيب شي واحد غادي جاي معاك للدار. شي هاد السيد او الدار كيبيع ويشري تا هو سمسار ديال الطوموبيلات، سيرك عارفاني كنخربق في الطوموبيلات. خدم معاه في الزنقة، علاش جبتيه للدار؟ السيد جاب لي affaire وكليت فيها الفلوس، علاش ما نجيبوش نغدي معايا في الدار؟ ايوب كتبيع وكتشري انت في الزنقة ماشي في الدار. وزيدون هو قال لك لا ما كياكلش ماكله الزنقة، كياكل غير ماكله الدار، داكشي اللي جبتو للدار. والسيد ما كياكلش ماكله الزنقة وجايب لي affaire، البوليسي الله يعاونك. كون كنت انا مطيبه والو دابا. وغنجيبو نجيب لك وطيبي لينا، فين كاين المشكل؟ غيبقى يتسنى فينا الدراري نطيبو ليه الغدا. وجدي خرب على كاينه شي حاجة، كان الغدا موجود وجدي ما كانش خرب على شي حاجة. الهضرة الخاويه. واش نعطيك تاكل واش ما نعطيكش؟ انا راه تلفت اصلا، تلفت. سيمو وبا ايوب لي راحتك كبرو. الله يحفظك الله يكبر بك اخويا. مرحبا. اول دابا غيمشي ماشي مشكل نتسناو. قول لي طوالك فين جات؟ ماشي اخويا راهي هذيك هذيك. شوف خذ راحتك. الله يحفظك الله يكبر بك. والصراحة الدري دريويش طيحوا عليا ربي بحال درهم الحلال. فين جاية؟ واش كدير في داري؟ كيفاش بقيتي يعني؟ واش مسطه ولا ما كنتش كتخرج عليا؟ عارف فاش كنت حداك؟ فين كنتي كتشوف النوبة الاولى؟ ياك انت اللي قلتي لي سيري تزوجي، نهار استقرت في حياتي واش بقيت حداك؟ فاش بعدتي مني عرفت ندمت عليك وعرفت بحقيقتك. خويا انا ما بقيتش باغاك، انا وليت كنكرهك، انا اصلا ما ندمتش على النهار اللي عرفتك فيه. ما كتهمنيش، اما غتهاجي ليا اما غنفرش كلشي. واش انت مسطه ولا مالك؟ واش غتخرج لي على حياتي؟ الا لقيتي دوك الناس هذا سترني وسترتو، اش بغيتي عندي؟ ما كتهمنيش هاد الهضرة هنايا. كيفاش ما كتهمك؟ من بعد وغنكملو في هاد الموضوع. فاش كنت حداك انا اش كنتي كدير ديك الساعة؟ سيرينا انا غنبقى تابعك. الله ياخذ فيك الحق. واخا باش تعذب لي حياتي الله ياخذ فيك الحق. واخا تعطلت وطلعت لي الدم، قلقتني. اللي تبغى تهضر معايا ضروري. ما كاين بالك نخاصم مع راجل وطرا لي شي حاجة. ويلي انا جيت ماما. مالك بنتي شنو وقع لك؟ شحال عاودت لك واش غادي نقول لك؟ قولي لي اش كان. راني كاينه وحلت فيها. كاليتها وحلت فيها كاليتها، ما لقيتش اللي غادي يفكني من غيرك انت يا مامتي، من غيرك انت اللي غتفكيني. خاصني راجلك اش واقع معاك؟ واقف على الطلاق. شوفي عقولي لي راجلي عمرو ما تخاصم معايا، راجل الحاجة المخيره كيجيبها ليا، الا واحد هو الحرام هو اللي غيخرج عليا، هو اللي غيصفيها ليا، هو اللي غيفرتك ليا العش مامتي، هو اللي غيفرتك ليا العش. شكون هو هذا؟ انا ما فهمت والو بنيتي. عرفتي دابا غنجيك الصراحة وغندخل لك نيشان الموضوع. دابا انا شحال هذاك كنت كنعرف واحد السيد كان وياه معايا المعقول، اليوم غدا نجي لداركم، اليوم غدا نجي لداركم، ما بغى يدير معايا حتى شي حل. هي فين جبتي ليا ام ايوب؟ صافي قلت لك انا قابله به. انا ما عرفتش ايوب فين عرفو ولا فين شافو ولا فين تعامل معاه، حتى لقيت السيد دا جاي ليا هو وراجلي للدار. كيفاش؟ واش كان بينك وبينه؟ كيفاش كان بيني وبينه؟ كنت كنعرفو كان كيعرفني. فين كاين المشكل؟ امي هادشي ولا كيقول ليا رجعي ليا ولا غنمشي لك لراجلك ونعاود ليه كلشي. هاي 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 كاينه السيبه هادي، السيبه. هو ما خاطكش ودابا كيجي كيهدد فيك. دابا اش غادي ندير معاه؟ هضري مع راجلك كيهضر معاه، وقولي راجلك كيفرقو، قولي دخلنا نعاود الحرام. ما نقدرش، لا لا الا راجلي ما ندخلوش في هذا الموضوع وما نقولش ليه راه داك كنت نعرفو ولا هي شخصي. لا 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 لا. انت اش غادي ديري؟ غنوريك واحد الحل. انا غنوريه لك وسيري ليه. نمشي ليه انا؟ شنو نقول ليه؟ ولا ما تقولي لي انت تعرفي كيفاش هضر معاك، ولا طلب بنتي التيساع، ولا بنتي راه تزوجات. ايوا لا نقول لي انا بنتي ولا قال لي بنتك انا كنعرفها. سيري لاله صالحي راجلك، وانت ما دايرة شي حاجة ديال الغلط وما فكين حتى مشكل اللي مصفي نيتو. مالك؟ تعال نقول لك هاد السيد راني وقت المراهقة كنت معاه ما بينه وبينه حتى حاجة. ايوا واش اللي عارفه دخلوا ليا للدار؟ ايوا بينه وبينك دابا ما عارفش. ما عرفتش داك ولد الحرام منين خرج ليا انا وليت عارفه. انا شي بنيتي نقول لك واحد الكلمة، ما ديرش ما تخافش، سيري يا لاله قوليها لراجلك، قولي ليه هاد خير. الا ايوب ما تبغيش تقولي لي، قولي لايوب شي حاجة. باش نسولك ما نقولي والو. الدري كيفاش علاقتكم كانت؟ شي ايامات المدرسة واش ايامات؟ ما فهمت والو بنيتي. دابا هو بقى فيه الحال واحد انا 5 سنين وانا كنت معاه، فهمتي؟ انا 5 سنين ما وقعت حتى حاجة بيناتكم؟ لا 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 حتى حاجة ما واقعه. ايوا ما عندك علاش غتخافي، ياك ما عمرك غلطتي مع شي غلطه خايبة؟ لا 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 لا. زيدي دخلي سيري. فين غندخل؟ وسيري لدارك قوليها لراجلك اش بغيتيني ندير لك انا بيني وبينك، شنو بغيتيني ندير لك انا حطيتيني في هاد الورطة هادي. سير ما نوريك وعاود قولي لي عافاك اما يسير عندك قولي لي عطا بنتي التسعة راه غيفوتك ليا الشمال. سيري كون في خير، سيري كون خير. غتمشي معايا؟ واخا سيري سيري كون خير سيري. ما فهمت والو لحد الان دابا، ما فهمت حتى حاجة ما فهمتها، انا درت لها خاطر ما فهمت والو من هادشي كله. ايوب كوثر اش كتعاود؟ فين بخير؟ ها بخير عليك، امورك مزيانه؟ احنا نعديهم على وقتك. ايوا الحمد لله. ايوب مالك شتك ماشي هذيك، ياك ما كاين باس؟ بغيت نسولك. مرحبا. هذاك الدري اللي جبتي معاك قبيلة شكون؟ اللي جا معايا الصباح سيمو. ما علينا. مالو؟ فين كتعرفو؟ كيفاش فين كنعرفو؟ هذاك راه جابو ليا الله بحال دايرة من الحلال. هذاك راه واحد النهار عيط ليا. كيفاش عيط لك؟ قال لي اجي لقى الطوموبيلات كاتب عليهم انا للبيع. قال لي ودي انا كنعرف ناس كيشريو الطوموبيلات وناخذ الكاميله ديالي. ايوا مزيان ليا انا هذا. ما بنتي لي غير نتايا، انت اللي كتبيع الطوموبيلات في هاد الحومه كاملة. كوثر ما فهمتش انا اش قربك انت اللي خدمتي اصلا، واش قربك للسيد، واش دخلك في هذا الشيء؟ ماشي هكاك دابا فهمني. اصلا انا ملي دخلت الدار وانا كنشوفك مرشابكه وكتقفق فيك ما كاين باس. ايوب اصلا داك السيد اللي جبتيه قبيلة ما مقبولش، ما ارتاحيتش ليه اصلا يخدم معايا. انا لا يكون مقبول يكون ما مقبولش، هذاك السيد انا بيني وبينه الخدمة، يعني انت بعيد عليك هادشي. ايوب من انت بينك وبينه الخدمة علاش جايبينو لي انا للدار؟ انا لا واش بغات تدخلي في الشؤون ديالي؟ السيد انا بغيت نعرض عليه ما كياكلش ماكله الزنقة، كياكل ماكله الدار، يجو للدار. علاش مالو ما عندوش دارهم يطيبوا ليه؟ واش عندك شي مشكل قولي لي يا كوثر. ما عندي حتى شي مشكل، عندك السيد ما ارتاحيتش ليه وصافي، ما تبقاش تجيبوا ليه لداري. فهمت والو انا ما فهمتش شي حاجة ايوب، انا ما بغيتش واحد يدخل عليا لداري. من حقك يا بنت الناس، ولكن هادشي راه ما دخلش ليا الراس. ياك انت كتبيع وكتشري معاه على برا، بقى انت وياه على برا. ما قلتي عيب، هاد الهضرة معقولة، ولكن راه العصب اللي معصبة. والارتباك اللي مرتبكه ما دخلش ليا راسي بنت الناس. المهم انت دابا نوضي سيري، بغيتي شي واحد ما يبقى يجي لدارك، حتى واحد ما يبقى يجي للدار. ما يبقى يجي عندي حتى شي واحد لداري، واحسن حاجة اللي درتيها هي ما تبقاش تتعامل مع داك السيد، حيت اصلا ما مقبول، خاطري هربانه. سيري الله يرحم لك الوالدين وخدمتي بعدي منا، الله يرحم لك الوالدين، خدمتي بعدي منا. كوثر كيبقى شي شوية شوية ياك لاباس، ياك ما نديك للطبيب ولا شي حاجة. علاش غادي للطبيب؟ بنتي لي حازمة راسك ومن الصباح ما يبقاش راسي ضرني، ما يضرنيش راسي، ما نحزموش. فهمت فيك والو، شتي هاد الايام ماشي هي هذيك الكوثر، ياك ما مالك شي حاجة؟ ما مالي والو. كيفاش ما مالك والو؟ ما مريضه، ما باغا تمشي للسبيطار، راه ما بقيتش فاهم والو. هادشي راه بزاف، ودرت لك الخاطر فوق من القياس. راه داوي معاك واقيلا. قالت انا كنسمع لك واقيلا. الا سمعتي ليا جاوبيني. اش بغيتي نقول لك؟ مريضه، حاسمة راسي، باغا نرتاح. سبحان الله، مريضه باغا ترتاح، نزيد نخوف حالاشي انا واقيلا؟ لا. دخلتي سير تنعس. شوفي الله يرحم لك الوالدين، انا راه ماشي داخل l'hôtel، انا راه ماشي كاري عندك باش ندخل نمشي نعس. وكوثر ديال النهار الاول راه ماشي كوثر ديال هادي. هاد الايام ما فهمتش فيك والو. اش بغيتي دابا؟ الا كاينه شي حاجة بنت الناس قولي لي شنو هو كاين. دابا اش بغيتي؟ بغيت نعرف شنو هو كاين، بغيت نعرف شنو هو السبب اللي خلاك تجي بحال موك. راه داوي معاك انا واقيلا. وعيت ما نخبي عليك، وعيت ما نصبر، وعيت ما نبقى ساكته. ماشي ما تخبي، قولي لي لا شنو هو مخبي عليا، شنو هو كاين، انا خصني نعرف. انا دابا غنقول لك كلشي، واللي بغيتي ديرها ولد الناس ديرو، حيت انا صافي الجهد ديالي سالا، ما بقيتش قاده، ما بقيتش كاع نروج، كاع نهار انا مريضه، كاع نهار وانا جالسة، انا عييت. كوثر قولي لي شنو هو كاين كوثر، الا كاين شي حاجة نساعدك فيها انا موجود. شوف نقول لك الصراحة، لقيت هذاك الدري اللي جبتي معاك ديك النهار، هي السيمو ياك؟ نعم. هذاك انا كنت كنعرفو شحال هذا قبل ما نعرفك انت، انا كنت كنعرفو. كيفاش؟ كنت كنعرفو قبل ما نعرفك. كملي. وكنضحك عليا وما بغاش ياخذني، وانا جيتي نتايا في بلاتي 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 بلاتي. كيفاش ضحك عليك؟ كيفاش ضحك عليك وانا ما في خباري والو؟ كيفاش انا تلقيتك بنت هو ضحك عليك؟ دوي وهضري معايا شنو هو كاين؟ كلشي ايوب غير شوف ما عندك باش تعاودي ليا، انت هي مسخه، انت هي كلبه، اصلا هو اللي ضحك عليا، انت هي ماشي بنت الناس. شوف الا ضحك عليك هو شنو هو ذنبي؟ النهار الاول صالحين يا بنت الناس، ما قدرت نقول لك والو. يا بنت لك انا حمار، عندي ودنين كبار. ها راه مزيان ملي جا عندي، راه مزيان ملي جا عندي وشو الدار. رجع عندنا باش ما يبقاش مخلينا مجموعة انا وياك. هذاك السيد الله يرحم لي الوالدين جا عندي باش يبين لي الحقيقة ديالك، وانا شنو درت بنت الناس تضحكي عليا بديك الطريقة؟ ها انا ما ضحكتش عليك، انا بغيت نعرف شنو هو بنت الناس. خفتي تضحكي عليا، خفتي ترديني حمار. ها بغيت نعرف بنت الناس شنو هو خليتك خاصك، شنو هو بنت الناس داكشي كامل. نعاود لك ايوب وانا باش عاد ترجع ليا لحياتي اصلا. ما كلمات ما غنزيدكش التياتش، انا ما بغيتش نوسخ فيك يديا، فهمتيني؟ حيت انا ماشي موسخ بحالك، انا مربيني والديا عليك انت، ودابا غتخرجي غتعطيني التيساع. شوف براتي كتوصلك لدارك، والله الا جلستي عندي نهار انا النهار الاول الصراحة جيني النهار الاول. ها تبغي تلقيني هنا ترديني حولي ولكن غنديك بيت، ودابا عطيني التيساع. شتي دوك الحوايج اللي شريت لك النهار الاول والله لا ديتي منهم بياسه، وشي ديك المحكمة والله لا سوقرتي ليا، عطيني التيساع موسخه. زيدي بنتي زيدي، ولا انا فين نبقى عندي فين نزيد، قولي فين نبقى عندي فين نزيد. وصافي تخشي في هاد الحالة حشومه، ولا ما يخرجني بحال هكا. شوفي امي شي ما يخرجني هكا بحوايجي راه مزيان. ويلي مالك ما تقوليش انا ماشي خايب وصل للدرجة. ويلي ويلي شنو وقع؟ ويلي شنو وقع؟ ويلي وضح الحال شنو وقع ليا؟ ويلي ويلي خلاني وتلقيت راجل امي ولا ساترني والله مهلي فيا ومخلي ما داير عليا، في الاخر خرج عليا داك وطلعها. انت السبب، انت هما السبب. قلت لك سيري عندو، قلت لك سيري عندو، اش ما مشيتيش عندو؟ فين نمشي عندو؟ قلت لك نجيبك نمره التليفون. ايوا ما عطيتينيش، باقي يلاه قلنا بسم الله غادي نهضروا هذيك الساعة. لا نمره التليفون ما تمشي عندو ديك الساعة، يلاه معايا نوريك الدار ما وتجري عندو. عاودي عاودي شنو قلتي؟ اش قلت؟ كيفاش نوريك الدار؟ ماشي قلت لك نوريك الدار، انا قلت لك نوريك الدار. قولي لي شنو عندك. ولا ما تعرف. قولي شنو عندك. هاد خاينه هذيك كتعرفي دارهم وتعرفي كلشي، انت كنتي ضاربه معاه مزيان واصل شي حوايج خايبين. عاودي لي شنو كاين. انت دابا انت راجلك دابا جرى عليك، راجلك راه ماشي خايب، راجلك راه ولد الناس، شي حاجة كبيرة هادي. قولي لي شنو واقع. هي الصراحة الصراحة نقولها لك امي. اييه. انا فاش كنت نعرف داك ولد الحرام تعدى عليا، فاش تعدى عليا مشيت عنده باش يتزوج بيا ما بغاش ياخذني. كيفاش تعدى عليا؟ وصافي تكرفص عليا امي، تكرفص عليا. كي درتي ليها؟ كما كيديروا كاع البنات، واحد قولبك وقولب 60 اخر. ها ما حرامش عليك، هذه هي ترابي سيفك. هذه هي ترابي سيفك. شحال قلت لك خلصت وانا عايشه في دار غفلون، وانا كنقول بنتي، وانا كنقول بنتي باقا بنت، وانا هازه راسي السما، وانا نقول ما كاينش بحال ترابيس بنتي. تيقولي لي داك التعطال وداك الخروج والدوران في الزناقي والتفتي ورفضتي الراجل النهار الاول. يا اختي قاعدة بقدودك، قاعدة بقدودك. ما ضحك عليا، ما ضحك عليا، ما ضحك عليا، طمعني. نهار وقفت انا وياه في المعقول ما بغا يدير معايا والو، ما قدرتش ما نصارحو، ما قدرتش. ملي رفضتيه ماك ما بقيتي رافضاه، ماك ما بقيتي رافضاه حتى لاخر لحظة. قاده بقدودك. سرك هادشي اللي دار لك كلشي الساهل الساهل. انتي ما ربيتكش، ما مربياش، انتي ما مربياش. جيتي عندي تعاودي لي مشاكلكم، جيتي عندي اش باغا تجيبي ليا؟ جبتي لي شي حاجة، جبتي لي حنة، جبتي لي cadeau، جبتي لي شي حاجة تحمر الوداد، تجيبي لي المشاكل. من نهار اللي كنتي معايا هنا وانا معاك في المشاكل، زوجتك ما ارتاحيت، بركتي معايا ما ارتاحيتي، حتى خير ما لقيتو معاك. انا ما غادي نمشي. شغلك هذا. انا خالك شوفي نقول لك واحد، انا حال الله بيني وبينك، مشكلك فكيه بيناتك، يا ردك يا طلقك يا شغلك هذا. وصل معاك المحكمة ولا يوصل معاك في الموصل معاك. انا واحد المراة كبيرة باغا نتوضا ونصلي ونتصنت لعظامي، ملي ما عرفتش نربيك نعود نضيع معاك في المشاكل، ضيع معاك. لا صافي. شوفي ما تعرفيني ما نعرفك، ما تعرفيني في الناس. وانا اختي انا ومالي اختي انا جاده. اويلي انا ما تغفرش لك، راه باز اللي خرجك بحوايجك، راه باز اللي ما قتلكش، راه باز رديتي كتحولي، رديتي كالثور، رديتي عند القرون، رديتي بهيمة، رديتي حمار. حرام عليك، حرام عليك ولاد الناس، حرام عليك تعاودي لي همك. حشمتيني مع صاحبتي، اش من هم غتعاودي ليا؟ اش من هم غتعاودي ليا؟ فين هو راسي اللي غادا نهز انا قدام صاحبتي؟ دابا انت غادي عندهم راه كيسمع لك، سيري تدوي معاه. دوي معاه؟ لا اختي انا ما ندوي مع حد، بل كيتسمى في داك القنت تيدير لك الله تاويل ديال الخير.